نحكي لكم هاد l'expérience كيفاش فاتت. Enfin العزبة تزوجت، بلا ما نحكي لكم الشيره كيش عرفتها، بلا ما نحكي لكم بلي راني في عامين déjà خاطب. C'est juste هذا الفيديو بغيت نحكي لكم على كيش جاتني l'idée باش ما درتش عرس، وهذه النقطة très importante. في البداية قعدت مريح مع روحي ونهضر، قعدت نقول خصني ندير عرس، mais ماشي n'importe quel عرس، خصني ندير عرس مطرطق. جاتني الفكرة باش ندير عرس في اوتيل 5 étoiles، نعرض كاع صناع المحتوى تاع le monde arabe، ندير حس كبير، الناس قاعد تسمع بيا، ندير عرس وين واحد ما ينجم يديره من موراي. اما مور سقسيت نفسي، posé واحد la question اللي هي علاش، vu que نهضر مع روحي تسمى النفس تاعي غادي تجاوبني بكل صراحة. Alors نفسي جاوبتني بواحد الجواب ما كنتش نتوقعه، قالت لي باش نديروا ال buzz tout simplement، راح تعرض كاع صناع المحتوى تاع العالم العربي، راح دير حاجة حس كبير، il faut دير عرس باش دير buzz، الناس قاعد تسمع بيك. عاودت هدرت مع نفسي، قعدت نقول لها علاش ندير ال buzz. À un moment خممت باللي خصني نفسي نحاربها ونحبس لها هذا التخمام باش ن enchaîner في الطريق اللي خليني باغي نروح له. ف tout simplement هدرت مع نفسي، قلت لها non، ماشي بالعرس اللي ندير ال buzz، ماشي بمرتي اللي نخدم، ماشي بهذا اليوم اللي ندير به ال buzz، ننجم ندير ال buzz ب n'importe quelle عفسه اخرى à part هذا النهار. Alors اقتنعت بالفكرة، خممت باش ما نديرش عرس. كيش نقولها لما.